chef d'antique. Aslim. Aslima, il s'agit de finir ses bandes. بعد لقطعنا سيف وهم توا نجلة بن عبد الله تتوا بحضينا في الاسباس هذايا وحنا على القناة الأولى وكل شيء وفرحانين بيك نعرف ساعة قناة كيفاش كانت بدايتك عام 2003 ولا 2012؟ والله أنا نستنى في نهايتي خاطر دايما يسألوا فيا على يسألوا قبل على بدايتك قد ما مرة سألوك على بدايتك هو أنا بديت كيف أقولوا من 2008 لكن اليوم احنا في 2016 مازالوا يسألوني في بدايتي حتى أنا كيفك هي شنو مشكلتها البدايات يعني انك تبدا من بلاصه معينه سي تري انتريسون اي يظهر لي في الروبور تاع باب جديد مي بون بدايتي كانت مع مسلسل في الوطنيه مسلسل اسمه دنيا ما قاش ناجح الجمله و فينالمون بديت بشوي بشوي حتى لين عملت مكتوب كي عملت مكتوب بيسكو تويس يحبوا المراه الشامتة على الاخر وهم من بعد يسبوك في الشارع هم يحبوا المراه هذيك حاجه خاطر يصدقوا برشا اللي يتفرجوا فيه في التلي معناها يشوفوك دون لو جونتي تقعد ديما لو جونتي حتى انا سنا كي مثلت لو ميشون ودو توت لي فاسون العباد حبوك والله لا ما كاركش سنسنا بيك محليك تو انت عاقل تعمل هكا انا personnellement je préfère les rôles de méchant bon je c'est la frustration c'est la frustration c'est la frustration انا نعرفك je te comprends mais je préfère معناها ما عنديش préférence تاع profil معين tant que c'est un rôle composé انا tant que عارفه tant que عاجبني combien Mais علاش تحب عرس؟ أنا نعرف الريبونس والريبونس تاعك كل سابليك موازن. علاش نحب عرس؟ نحب عرس على خاطر دو تومبيرامون معناتها في الدنيا جو سوي با كوم سا دو تو. فهمت؟ صحيح خاطر برشا عارسين علينا. فوالا اون كيلكو سوغت مش عارسين علينا مي لا فما فما انك تو باسيفيست انت نتاعنا انت نتاعنا باش لازم نخلصوك. اي فوالا جوستومون هذاك علاش انا بدي تو عندي عامين ما خلصتش. في برشا مسلسلات معناها مع بعضها مش واحد برك مروان سامحني اون فير دو لار بوغ لار اي صحيح سامحني زيد انت تحب تاكل وتشرب وتخلص دي فاكتور سي با بوسيبل تو في لار بوغ لار معناتها انت ابخي تو ارتيست هكا ولا هكا ولا لا و لي ارتيست اتر ارتيست سابي با دونك هكا في بالكم الاول عملوا على رواحكم شوفوا حاجه اخرى اكوتي فهمت باش نجموا لا على خاطر ارتيست لابس عليه بالنسبه للعباد اللي لبس عليه برشا معناها فريك هو لبس عليه في حاجه دون ان سونس لبس عليه في مخه بلوتو لبس عليه برشا في مخه بيان كو ديما إلي ستيغماتيزي الارتيست تمشي محر بلاتو جامي دو لافي انا جو سوي نافيغونت سي عادي نصلح المال انا جو سوي نافيغونت دونك بور موا لو تون تري شير ما نمشيش محر وما نمشيش مانيش حافظه اي جوستومون معناها يفوت تتر بروفيسيونيل بيجي هكاك معناها بالعكس معناها شاك فوا كو شوفور يجي يلقاني في الشارع نستنى ديجا ما نعطيلوش مدة يلقاني في الشارع مي جي روماركي اللي كي تعمل هكاك ما زدت حتى شيء لو كنت تو في ديفور بارابور اوز اوتر اللي ما يجيوش جمله ساعات واللي انا باش نصلح لك معلومتك وفات انت مش ما زدت حتى شيء وفات انت نقصت البريستيج نتاعك صحيح على خاطر كي تجي تمشي في الوقت وتريق الامور بريستيجك ما عادش عندك كوتا ما سامحني فهمت كوتك تزيد على قد ما يقوى الشر نتاعك ريت كي نقول لك انا علاش نحب الادوار هذوك يقراو لك حسابك اكثر يقراو حسابك مروان فك علينا منه يا خويا مروان هذيك واحد برا عاد كان يتحل ما يتذكرش مش مروان يجي في الوقت نسيج بتاعنا مروان سي بغاف مش نسيج ندلو عليه ندلو عليه ندلو ما تخلصوش توا توا من بعد عنده فلوس توا من بعد كنت على شكون تدل انت باغ كونتر معناتها حتى يا نهار يا نهار حتى كي تدلل عليه مروان تسمعني كي تطلب معناها باش تو رايك لا تون دغوا ولا حاجه تي نتاعنا انت بالله انت مو عذرني زعما كان جيت في بلاصتي كان جيت في بلاصتك انا مانيش باش نقسم معاك اعطيني نتاعي انا ما سلكتش الشطر ليه انا عملت بريستاسيون دو سيرفيس ما جيتش نمثلك شطر حلقه اليوم ونقول لك تو راس الشهر كمل لك شطر الاخر في تعرف ان الكلمه ان هي ولا في الديلي الفلاني كمل لك شطر الاخر دونك انا عملت لك بريستاسيون تاع سيرفيس كامله 100% واحنا متفاهمين في الوقت الفلاني 100% كان لا انا حاجه اخرى معناتها نقولها نقول اللي يقولون باغ اكزومبل اتون خاصك ولا خسرنا فيه البروجي كان ربحت باش تديني صحيح جوستومون
ماكش باش تزيدني كاشي دونك كل واحد يخدم اللي يخسر يتحمل مسؤوليته انك نخسر الغول نتاعي ما يضربش ولا الغول نتاعي ما يحبوش العباد حتى حد ما باش يقول لي مسكينه ولا ساخفه Ben justement, avec Nabil, j'essaie toujours d'expliquer ça. Là, il y a pas mal d'autres, le producteur, il dit, le ممثل, il dit, je t'aoune à cette marée. Dima t'aoune. Sahit. Dima t'aoune. Là, Dima, nafs le producteur, bon, on m'a dit, je t'aoune. Mais Dima, il y a un peu de temps, je t'aoune, je t'aoune, je t'aoune, je t'aoune. Sahit, je t'aoune, le projet. Je t'aoune, là. Voilà, madame. De toute façon, on a eu Inch'Allah, ya Rabbi, Bon, Inch'Allah, nous allons le faire. Inch'Allah, nous allons le faire. Femme à Bacha des projets quand même, femme à Bacha des boîtes de prod, mahliha. Et surtout. De les femmes à Bête, bien sûr, Talab, Alain, Semir, Femme à Bacha des jeunes qui sont corrects. Femme à des boîtes de production maroufine, et donc, mais la bouche m'a la réputation en terre. Par rapport aux jeunes. Je le les, quand un réalisateur, il est jeune. Ou. C'est la première fois qu'il va faire ses preuves. Vous voyez, il fait un peu craintif, mec, craintif. Je trouve que tu as rendu un terme. Il y a le réalisateur Sghir, directement j'adhère. J'adhère, mais bien évidemment, j'adhère à l'idée. Alors, généralement, les jeunes, ils ont des idées, je donne des idées fraîches. Battre l'exécution, bien évidemment, ou en tant que réalisateur, mais elle serait. Et maintenant, je suis jeune, maintenant, fait la carrière, m'était au colché. Donc, le col n'a pas battu, n'a pas savoir n'a pas j'ai bébé. Et là, il est qu'il m'a réalisateur en question, il y a un sacre au colché. Et ça, maintenant, à ta j'ai bif l'expérience pour la mort, on peut pas travailler ensemble. Oui, bien sûr, certainement. سينو بجرا بيقول شعرك بعجبك شوتينغ قبل بكري يغزروا لنا غاديكا قالوا لنا ايش بدو على شوتينغ قولوا محلاه شوتينغ خاطر باش يهبطوها في السكه اي اسمعني حقا انا تو باش صحيت احنا ما تصور هنتك اي باش نعمل كيفك الممثلين اللي ديما لا يعطيهم الصحه الحق فرحوا بينا لا وانا نحبها على الخدمه نتاعهم وديما جبنا القهاوي ديما هكاكا و سيتي تري بيان الحق سيتي اي ليلي نحبهم على الاخر مويزمك ديما تقول نحبهم على الاخر نحب خدمته على الاخر ومحليك تشوفوا تاع مالي تفرحي بشي خدمك مره جاي لا لا احنا اونيتمون معناتها محلي شوتينغ تاع اليوم مروي نقول لهم انتم وين كنت هذا كنت بحر مروي جاني بحر وفات اليوم هذيك علاش بدا جينا احمر شويه فهمت مي سينو سي تري بيان باسي روموركاج يبحر من قريب جاي في الروموركاج هو يبحر Et l'essentiel, tu as des shootings internes, tu as fait un peu de ou c'est pas vrai, tu as fait la loge, le chaïf, la vie d'un artiste, tu as fait un peu de choses. Le plus important, c'est que tu es libre dans ton esprit, tu es libre dans tes sentiments, tu es libre dans tes sentiments, tu es libre c'est très important. Tu as fait un peu de choses, tu as énergie qui est libre. Mais sinon, le plus important, c'est que tu es l'artiste qui m'a aidé en scène, il n'est pas timide. ينجم يكون خواف ينجم يكون عنده دي تيك عنده دي ديفو والا حاجات معناتها فيزيك يا خشم معوج يا سنت مراقع كيفين يا معناتها برشا حاجات وانت زاد انت ما راقعتيش انا مراقع الاستيقه نتاعي انا مش فقط دونك فوالا معناتها هذا شنو حبيت نقول لكم مي سينو باش تعمل باش تكونوا دي زارتيست هكا ولا مروان il faut se libérer de tout. L'art, ou d'ailleurs, حتى كي قريت l'art في الفلسوفية عام 6e année ou le bac نتاعي, نتذكر اللي l'art ما يتقيدش حتى قيود لا جيوغرافية لا دينية لا أخلاقية. معناها l'art il est universel. Il faut être libre dans son esprit, épanoui dans son esprit, pour accepter l'autre, ses différences. Pour être riche. Hatta que quelqu'un qui est épanoui, c'est pas grave, semblant de l'être. Mais épanoui, moi, fait l'esprit perdre. Moi, je suis épanouissement, Wahder. Et non, ça, pas de chien. Bon, quelqu'un m'a été amené à m'assouler. Voilà. Tu as besoin de nous, comme Hatta Mouch, que je suis capable de nous faire un peu de temps. Tu as besoin de nous faire un peu de temps. Je n'ai pas besoin de nous faire un peu de temps.
جديدي او على شنو جديدك صحيح جديدي تاني عندي ايميشن راديو في نجمة اف ام تعدى كل نهار سبت دو 18 à 20 h في سوزا اي بي سي تو بي سي تو سيف قال يعاود يجبد عليا ما رحنا مي سينو سي تو تي مويز بساعة تعمل كذا ربي بون انا ما نجمش اسمحني تصور بس كنقولوا يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة على الآخر سيف وهند ميرسي بوكو استنى شكون هو صاحب الفكرة سيف ولا هند؟ أصلا فو أنا في تصورنا سو فوت أن بليزير دو ترافاي أفيك فو فازي كل حاجة استنى سي دو فريمون محليكم تري جنتي سي دو اثنيك سي دو اثنيك اسمعني سيف بيكو حطني أنا أون فالور أكتر كنت نشكر فيك قلت نجلة اللي هي en valeur elle est toujours en valeur putain bébé هكا والله tu es mise en valeur mais comme pas possible نيكت دابيل عشان ما تي خاطر خاطر من عرش المثل كي نقول لكم اللي ممثل في الدنيا عرش المثل شقلت برجولية هبطوا لي شوني خير ما قلت لي من بعد سيف خدمتو nos amis en valeur حاجة ما حاجة الكذاب تعرفها فاست الكذاب كذاب يموت جيعة لا أقوى كيف خلي طب بعد فاست نخليه كده ليسانسيال بالحق ميرسي بوكو بوغ لا سيت كوفيرتور باش تشوفوا تسافر ياسر حلوين ميرسي ستيفي بوغ لو ماكياج بوغ الشعر بون الشعر الحقيقه سي فري شعري طويل اما هو اكستنسيون مش علي علي نكذبوا على الشعب راهو سي فري بوغ اتر فوتوغرافي فما برشا حاجات يصيروا باش تسكم تصويره ياسر حلوه وفيت كي نحو المكياج انا كنا كيف كيف مي يا لي شوفو اكستنسيون على خاطر شعري خفيف بون ماهوش عيب مقال كل واحد بربي شعرته mais sinon le maquillage pour cacher les boutons tout ça les rougeurs surtout les imperfections on va dire les imperfections elle est moins orange vache d'arabie je veux dire Kahou Manta Stevie a dit ça c'est un beau travail j'imagine qu'il a fait ah déjà le safe safe c'est bon mon petit roi c'est bon Manta Kathar Toulha mel mel Kofa merci beaucoup ونحبوكم برشا برشا ويعطيكم مساحة اللي انتم تفرجوا فينا وتابعونا ديما ديما وكهو